السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين الغزالات ديالي؟ لبس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بنا عند فود ماركت، هذا المحل اللي طلبوني بزاف ديال الاخوات بانني نمشي نصور لهم المنتوجات اللي فيه ونقرب لهم الاثمنه. هانا يا لاله مرحبا والف مرحبا، اللي تقالت عليك خفافت عليا. هانا دابا البنات في المحل وبديت لكم من هاد التليليجه هذه العجيبة الرائعة اللي فيها بزاف د الحاجات اللي زوينين واللي غادي يفيدونا اكيد في الشهر رمضان المبارك الكريم. المهم هنا الكبيدات ديالي غادا نبدا لكم انواع ديال les nuggets اللي معمرين واللي ساده. المهم غادا نبدا لكم بهذا البنات 29 درهم كما كتشوفوا هانتوما الكمية اللي فيه راها لا باس بها. عندي كذلك هنا les pops chicken، les chicken pops حتى هما زوين بزاف. هادو les chicken pops حارين، فهادو البنات كيجيو زويونين هكا نزينو بهم المائدة الرمضانية ديالنا ونفرحوا بهم وليداتنا. هذا ب les épinards وال fromage، وهذا ساده les nuggets ساده بالدجاج عادي حتى هو 29 درهم البنات. راه كما قلت لكم اثمنه اللي جد جد مناسبة، وكاين اختيارات عديدة، وكاين حتى يعني اوزان كثيرة، يعني شحال ما بغيتي تاخدي كمية كبيرة اللي غادا تبقى عندك في المجمد، فهذيك راه غادا تقام عليك بثمن ناقص وغادا تقتصدي فيها بزاف. بغيتي تاخدي هكا كل مرة هكا تنوعي ليهم بشوية راه حتى هي ممكن. المهم هنا البنات عطيتكم غير مثال بهاد les burgers هادو les chicken burger كما كتشوفوا. شوفوا تبارك الله الكمية شحال ديال les chicken burger. الوزن ديالو اللي هو 2.5 كيلو، يعني 2.5 كيلو. هدايا البنات ب140 درهم. وهنا الا بغيتي تمشي تاخدي واحد برجر cheese burger كتاخديه في شي سناك ولا هذا، يعني اقل ثمن كيكون 20 درهم. وشوفي هنا شحال كاينه من 20 درهم، فهمتيني حبيبه ديالي؟ يعني كل ما خديتي كمية اكبر كل ما كيتقام عليك يعني بواحد التكلفة اللي ناقصه بزاف. كما كتشوفوا هنايا جميع الاحجام. كذلك بالنسبة les frites كاينين اشكال وانواع واوزان مختلفة من les frites. كاينه اللي نص طيبة، كاينه اللي مازال ما طايبش. هذا اللي مازال ما طايبش كياخذوه الاكثرية الناس اللي عندهم les snacks، يعني كيستعملوه بكثرة. اما اللي طايب فهو كتاخديه وتقدري تخليه عندك في المجمد. وكاينه كذلك هاد les burgers هادو، يعني راه كل حاجة والثمن ديالها واثمنه جد مناسبة. هنا الكبيدات. وهنا اخواتي غادا ندوز معكم الحوت congelé. عندي هنا الكالامار اللي فيه جوج ديال الانواع. عندي هذا ديال الامارات اللي الثمن ديالو 89 درهم، وهذا ديال الميمه كيقولوا له ديال الميمه ديال المغرب داير 115 درهم. الكالامار داير 60 درهم. هادشي كنقول لكم الكيلو البنات. كاينه les moules هنايا دايرين 83 درهم الكيلو، ونص كيلو داير 43 درهم. يعني البنات كتقتصدي واحد 3 دراهم الا خديتي بالكيلو. عندنا كذلك هاد الكروفيت هذا اللي كيكون في هاد العلبة هذه فيها 2 كيلو ديال الكروفيت داير 142 درهم. كما كتشوفوا معنا الحوت يعني شي حاجة ديال جوده عالية، يعني حوت شي حاجة اللي نقي بزاف بزاف، وكاينين بزاف ديال الانواع. راه الاخت تبارك الله راه شحال قالت لي ديال الانواع وهذه، ولكن ملي جيت هكا ندير المونتاج لقيت بزاف ديال الصداع في الفيديو، لان كانوا بزاف ما شاء الله ديال الناس كيتقداو، يعني كان شوية ديال الصداع، يعني ما يكون داكشي شوية كاين واحد dérangement. المهم البنات هنا كما قلت لكم راه ما شاء الله راه اي حاجة بغيتوها راها متواجدة هنا في هذا المحل، وما غاديش تندموا الا جيتو، غادي يعجبكم الحال بزاف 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 الا كنتو بحالي هكا، يعني كتبغيو هاد التويشيات بحال هكا. المهم كبيدات غادا ندوز معكم هنا لهاد التليليجه كذلك ديال les charcuteries. غادي نبدا بهاد اللانشون هذا ديال هاد الماركة هادي اللي دايرة البنات. اللي البنات هذا فيه كيلو 600 غرام والثمن ديالو 30 درهم. سطروا لي على 30 درهم، ثمن جد مناسب. كاينه كذلك لانشون ديال داندي، ها هو البنات رائع، هذا لا نقاش عليه. فيه كيلو 700 غرام ب 33 درهم، يعني كولي حتى يخرج لك على ودنيك ب 33 درهم. عندنا هنا البنات la dinde fumée، عندنا هذا جامبو ديال داندي، الثمن ديالو 78 درهم. يعني راه ما شاء الله، راه كتمشي تاخديه ب les tranches وداك الشيء راه كيتقام عليك غالي بزاف. الا قدرتي تاخدي كيلو راه كتوفري بزاف. كاينه كذلك هاد الماركة هذه اللي الثمن ديالها 75 درهم، وحتى هو راه جامبو. يعني اثمنه رائعة ومناسبة جدا جدا من يعني مقارنة مع اماكن اخرى. عندي كذلك هاد ال filet ديال داندي، حتى هو راه الثمن ديالو زوين بزاف، اللي هو 77 درهم، فيه 950 غرام كما كتشوفوا معايا. يعني هادو الناس اللي كيبغيو les filets وداكشي كيدلعوا ليا راسهم، راه هنا راه غادي تلقاو اي حاجة بغيتوها. كاينه كذلك هاد les filets بال poivron، حتى هو داير 76 درهم. les filets dinde بال poivre ب 76 درهم. وكذلك البنات اللي كيبغيو هكا داكشي يكون مقاد ومئنتك، كاينه هاد les tranches ديال la dinde fumée jumbo، حتى هو يعني في عوض اللي تاخديها هكا يعني كاملة كتاخديها هكا tranches. يعني هو الصراحة كامل راه كيتقام اقل من tranche. المهم هاد les tranches هذا اللي فيهم كيلوغرام الثمن ديالهم 85 درهم، وكاينه نص كيلو اللي 41 درهم. يعني راه كذلك ناقصه 3 دراهم، 4 دراهم في الكيلو. يعني البنات راه اثمنه اللي زوينة بزاف وشي حاجة اللي مغرية. عندي هنايا كذلك les hot-dogs، عندي خمسة البياسات ديال ال hot-dog ب 14 درهم. حنا عارفين الوليدات كيحماقوا على les hot-dogs، هكا تفرحيهم مرة مرة ب des sandwichs. كاينه كذلك هنايا البيبروني البنات، هذا بيبروني ديال la dinde الثمن ديالو 28 درهم. ايوا ارا برا على الشهيوات والبيتزات، صراحة كيجي غزال في البيتزا. وعندي هنايا بيبيروني ديال اللحم 59 درهم البنات، راه مقطع مسالي، des tranches ديالو مقادين، غير شديها لالا وقادي به les pizzas ديالك، كيجي من داك الشيء الرفيع. غادي ندوزو هنايا لهاد اللانشون، حتى هو هذا بالاعشاب البنات، الثمن ديالو 18 درهم. هذا كذلك الثمن ديالو 16 درهم، وهذا الثمن ديالو 18 درهم. وعندنا هذا اللي عجبني بزاف صراحة الله، هاد مرتديلا المطبوخه بنكهه الجبن، زوينة بزاف، الثمن ديالها 15 درهم ونص من الماركة ديال داندي. عندي كذلك هنا كويدات ديالي les surimi، اللي ما كيقدرش مثلا ياخذ هذيك الكبيرة ديال الكيلو، غادا تبقى ليه بزاف ما غاديش يحتاجها، ياخذ غير هادو، والثمن ديالهم 28 درهم. غادي ندوزو هنا الحبيبات ديالي الفخوماج، وما ادراك ما الفخوماج، كاين جميع الالوان والاشكال ما شاء الله. كاينه هاد الماركة ديال غاستروميكس، الصراحة انا اللي كنشهد ليها بالجودة. كاينه هذا شنو سميتو الشيدار، وكاين شنو كانت قالت لي اسمه ايمونتال، وعيلة ايمونتال. وكاينه هذا le vrai cheddar، هاد ال vrai cheddar البنات راه غادي يكون خطير، الثمن ديالو 106 دراهم. المهم البنات كاينه لهاد ال fromage bleu، حتى هو الناس اللي عشاق هاد النوع ديال هاد الفروماج هذا، الثمن ديالو 25 درهم. كاينه كذلك البارميزون اللي هذه 200 غرام والثمن ديالها 49 درهم. كاينه كذلك في الكيلو، يعني اللي كيبغي ياخذ كمية كبيرة، واكيد هذيك الكيلو راه كيكون يعني الثمن ديالو اقتصادي على بالغرام، اللي هو الثمن ديالو 175 درهم الكيلو. هكا الناس اللي عندهم مقاوله صغيرة كتخدموا من داركم اولا عندكم des snacks des restos، فهذا يعني كيتقام عليكم ثمن ناقص. كما كتشوفوا هنا دايرين لكم schéma بالاثمنه، يعني كتهزي كل حاجة وتشوفي الثمن ديالها قبالتك، يعني la facilité باش تقداي في خاطرك، باش يعني بزاف ديال التسهيلات. والصراحة الله المعاملة ديال اللي خدامين هنا البنيتات وداكشي راه ما شاء الله معاملة زوينة بزاف. كاينه بزاف ديال ال fromage الاحمر صراحة ديال ال qualité رفيعة كما كتشوفوا معايا، ايدام، كروم وما غير ذلك من ال fromage. بديت نتفلسف عليكم البنات. المهم هنا الكبيدات جبت لكم لهاد ال cream cheese اللي غني عن التعريف، كما شفتوا في الثمن راه 51 درهم البنات. وكذلك اليوم لقيت عندهم الجديد اللي هي الكنافه. كنافه البنات 500 غرام ب20 درهم، يعني راه انا كنت كنمشي نجيبها من المدينة، دابا بقات حدايا، يعني راه شي حاجة اللي زوينة بزاف. كاينه كذلك داك la crème fraîche اللي حتى هو من ماركة ديال Gastromix. هنا البنات كنعتذر لكم على هذا التصوير لان ضاع ليا المقطع اللي كنت مصوره فيه هاد الثلاجات هادو اللي فيهم يعني جميع انواع منتوجات Gastromix من موتزاريلا الى اخره بكل مشتقات الحليب. وهنايا جيت ندير لكم جولة يا البنات، كما كتشوفوا كما داز ليه في الفيديو راه كاين الشعرية الصينية ديال الروز، راه حتى هي البنات 20 درهم، فيها 8 ديال دوك المربعات ديال المكعبات. وهنا البنات كاينه les sirops كما كتشوفوا معايا والفيديو راه موضح، كاينه les ال poudre ديال الكاكاو، كاينه هذيك les sauces caramel، les sauces chocolat، هاد السطيلات هادو اللي كيحتاجوهم الناس اللي قلت لكم عندهم des small business اولا اي حاجة، المهم اللي كيبغي ياخذ حاجة كبيرة. هنا انواع ديال ال thon اللي كاينين بالماء، كاينين اللي على البخار، كاينين اللي بالزيت، ما شاء الله. راه كما قلت لكم راه اي حاجة بغيتوها كاينه. كاينه هاد الفخوماج ديال شيف، اول مرة انا كنشوف شيف عنده الفخوماج والله العظيم، لقيتو هنايا. كاينه كذلك شيف، كاينه ديال 2 كيلو، كاينه ديال الكيلو، كاينه هاد الماركة هادي حتى هي، يعني راه كاينه le choix عندك بزاف، يعني كتمشي لتما وغير هزي ديك القفيفه وسرحي يا اختي وتقدي ليا مع راسك، الله يجيب غير الرزق وصافي. وهنايا لاله دزنا الخليع والشهيوات يا اختي وما ادراك ما الخليع. وكذلك كاينه اللوتوس، كاينه ال peanut butter، كاينه les bio، كاينه هاد العسل البنات حتى هو الثمن ديالو جد مناسب. كاين عسل هذا داير 25 درهم نص كيلو، يعني الكيلو كيتقام عليك غير ب50 درهم، والقريعه ديالو زوينة، يعني تجيبيها وتبقى لك القريعه تقديها كتحطيها حتى فوق المائدة ديال الافطار ولا هذه، يعني القريعه اللي زويونه. هنا كاينه اجود انواع يعني ال confiture، شي حاجة اللي haute qualité وشي حاجة اللي زوينة بزاف. كل شيء، اي حاجة البنات بغيتوها احتجتوها موجودة في هذا المحل ما شاء الله اللهم بارك. النكهات ديال ال pâtisserie، هذا ملح ديال الهيمالايا، جميع انواع الاعشاب المنسمه كاينه يا البنات. كاين شي حاجات اللي كتكون غابره عليك ملي كتجي لهنا كتشوفيها وكتفكريها. كاينه جميع انواع التوابل، ها العطريه ديال البيتزا، العطريه ديال الشاورما، العطريه ديال الكباب، العطريه ديال الحوت، العطريه، مهم كلشي يا البنات كاين. بودره ديال الثوم، بودره البصله، المهم اي حاجة بغاها خاطرك وتشهاها خاطرك راه غادا تلقايها هنا. هاد les conserves كذلك انتم كما كتشوفوا، يعني ما شاء الله كلشي كاين واثمنه اللي مناسبه، يعني كل مرة هكا الواحد يخطف واحد الحاجة ويخليها عنده في الدار، يعني هكا الحاجة يعني الا كانت في الدار ما غاداش تضر، اكيد غادا تنفع. الله يرزق غير الصحيحة والسلامة ويرزقنا منين نجيو نتقداو ان شاء الله يا ربي. المهم كما كتشوفوا هنايا انواع ديال les sauces، داكشي رائع وداكشي يعني صراحة الله يعني متوفر بجميع الاحجام وبجميع الانواع، كلشي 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 البنات اللي بغيتو كما كتشوفوا. كنتمنى نكون يعني وصلت لكم واحد الصورة اللي مزيانه. كاينه كذلك حتى ورق النوريه البنات اللي كيقلبوا عليه بزاف ما عارفينش فين كيتباع، ها هو اخواتي كيتباع هنا. كاين الاناناس معلب، كاين المشماش، كلشي كلشي كاين البنات، حتى الحمص كاين ما شاء الله اللهم بارك. كاينه هاد العنب، ورق العنب البنات هذا والله الا باغا نجربو. وهاد النوتيلا هذه البنات بغيت نقول لكم راه الثمن هنا راه جد مناسب، احسن من مرجان، احسن من اي بلاصة. هنا راه ديال 750 غرام دايرين ليها 69 درهم، يعني انا راه كنت كنجيبها ديال 650 غرام ب 69 درهم، يعني اثمنه اللي زوينة. جيت كذلك نصور لكم هاد الخبز ديال الطاكوس او العيش ديال الطاكوس اللي كنت شاركته معكم، يعني ونال الاعجاب ديالكم. فهنايا كاينه بزاف ديال الاشكال، وكل ما خديتي احجام كبيرة كل ما كتقتصدي في الثمن. فكاينه ال XL، كاينه ال double XL، يعني كاينه جميع الانواع. وهنا ندوزو les sauces كما كتشوفوها نتوما، les sauces يعني بجميع احجامها واشكالها وانواعها متوفرة عندهم، اثمنه جد مناسبة، معاملة زوينة بزاف، يعني كتاخدي راحتك في المحل، كتشوفي اللي بغيتي، كتهزي اللي بغيتي، كتحطي اللي بغيتي، يعني شي حاجة اللي زوينة وراقيه، وكل حاجة منظمة ومقاده في بلاصتها بالثمن ديالها. يعني ما تحتاجي تسولي، ما تحتاجي كل مرة تسوليهم شنو هادي شنو هادي، يعني كل حاجة محطوطة بالمسطره، شي حاجة اللي زوينة بزاف، شي حاجة اللي مشرفة. هنا عندنا كذلك قسم ديال الشاي، ما شاء الله الشاي الاخضر، جميع انواع الشاي بالاعشاب، كاين شي انواع الصراحة الله اول مرة كنشوفهم، شي حاجة هكا زوينة، يعني الواحد كل مرة ويجرب حاجة هكا تيطيح في شي حاجة اللي تكون زوينة بزاف وتنال الاعجاب ديالو، ويكون شوية ديال التغيير. كما كتشوفوا كذلك كاينه انواع رفيعة من القهوة، كاينه كذلك ستاربوكس عفوا، الكبسولات ديالهم، كاينه قهوة سريعة الذوبان، قهوة اللي مازال حبوب، يعني راه كلشي كاين البنات. اخواتي هذا هو اللوغو ديال المحل اللي هو ماركت فود اللي جا في ملك الشيخ، يعني الشارع اللي en face مع سكول اكاديمي ومجاور المتجر سوس، حتى هو راه حداه. المهم البنات لهنا كنكون وصلت لنهاية الفيديو، كنتمنى يا ربي نكون يعني وصلت لكم الصورة بشكل جيد، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. خليتكم في امان الله، السلام عليكم.